اهلا بيكم. بصراحة انا كنت باكل عصافير، بس عجبني شكل العصافير في المطار وهم واقفين مع بعض، فحبيت ان انا اصور المنظر ده للعصافير بتاعتي كلها. دي كل العصافير اللي هي انتجت عندي انا، وطبعا ده المطار اللي انتوا شفتوه قبل كده. دي الفيديو ده انا حبيت اركز على على العصافير، وان الفيديو يكون قريب ليهم، وان احنا نشوفهم مع بعض. هما فيها حوالي 14 فرد، يعني حوالي 7 اجواز مع بعض. وده بشكل عام المطار زي ما انتم شايفينه. دلوقتي دي حاجة كمان يعني كويس ان هي جت وان انا اوريها لكم. ده الذكر اوريدي، هو يعتبر اختار النتاية دي على اساس على طول بيبقى معاها، وعلى طول هي بتروح معايا زي ما انتم شايفين هنا مع بعض. شوفوا سبحان الله ان القلب وما يريد زي ما بيقولوا. لان انا عندي هنا في المطار في حوالي 10 اناث، بس مع ذلك الجوز ده ما اختارش غير الانثى دي. هي طبعا بيغازلها اهو زي ما انتم شايفين، وهي اوريدي قابله المغازله دي. فكده يعتبر الذكر اختار الانثى دي والانثى دي اختارته، فكده يعتبر ان هم اتولفوا مع بعض. يعني بمعنى تاني ان انا لو خدتهم وحطيتهم في قفص لوحدهم، هيتم عمليه التزاوج بينهم، وهيبقى في بيض وهيبقى في انتاج. مش زي ما انتم شايفين كمان بياكلها اهو. فسبحان الله. سبحان الله. بس انا للاسف مش هجوزهم لبعض، لان الذكر ده انا ان شاء الله مركز ان انا انتج منه طفرة الريمبو. فعشان انتج طفرة الريمبو ده منه، لازم ان هو يتجوز انثى كلير وينج او جراي وينج، وبعد كده باخد اولادهم واجوزهم لبعض، وان شاء الله يطلع عندي الريمبو. فكل تركيزي دلوقتي معاه ان انا اجيب له انتايه كلير وينج او جراي وينج، وان شاء الله خير. اتمنى بس ان طفره البادجي دي طفره الريمبو تطلع عندي، لانها طفره بتبقى نادره قوي، وفي نفس الوقت بيبقى شكلها جميل قوي. فانا حبيت بس اشارك الفيديو ده معاكم، وان شاء الله اتمنى ان هو يعجبكم باذن الله، واشوفكم على خير ان شاء الله في فيديو تاني. مع السلامه. المطار اللي كان فيه حوالي 14 فرد عصفور بادجي، ما عادش فيه ولا عصفور. عايزين تعرفوا ايه اللي حصل؟ تعالوا معايا ان شاء الله وانا اقول لكم ايه اللي حصل بالظبط. على البتاع دي، على الدوالة، بس بقى تحطيها ازاي كده اهو كده اهو، ايديكي كده املكي الموبايل. السلام عليكم، ازيكم؟ اتمنى تكونوا بخير. انا دلوقتي العصافير اللي كانت موجوده في المقطع الاولاني، دي اللي هي العصافير اللي تم انتاجهم عندي. انا بعتهم خلاص، على اساس ان احنا دلوقتي داخلين في الصيف، فطبعا وجودهم معانا كتير مش هيبقى مفيد ليهم، لان درجه الحراره هنا في الامارات بتبقى عاليه قوي. فكان الحل الامثل ليهم ان انا بعتهم. وعموما ده بشكل عام الفيديو بتاع النهارده. مع السلامه، باي باي.